إلك أنا إلك، إلك والله وملك، إلك أنا إلك، إلك والله وملك، تقضي كل عمري وانا دللك، تقضي كل عمري وانا دللك. إلك أنا إلك، إلك والله وملك، إلك أنا إلك، إلك، إلك والله وملك، تقضي كل عمري وأنا دللك، تقضي كل عمري وأنا دللك. والله يملكوني هالدنيا ملك، والله يملكوني والله هالدنيا ملك، كل مال الدنيا والله مو أبدلك، كل مال الدنيا والله مو أبدلك. إلك أنا إلك، إلك والله وملك، إلك أنا إلك، إلك، إلك والله وملك، تقضي كل عمري وأنا دللك، تقضي كل عمري وأنا دللك. ها ها ها. وانت دنيتي روحي اسلمك، وانت دنيتي انت روحي اسلمك، اكتر من كده والله مو افهمك، اكتر من كده والله مو افهمك. الك انا الك، الك والله وملك، الك انا الك، الك، الك والله وملك، تقضي كل عمري وانا ادللك، تقضي كل عمري وانا ادللك. وضللت ايدي حبيني وصوت كل حلو سمعيني، صوت كل حلو سمعيني، بعيونك ايدي حطيني، شمس محبتنا طلعي، دايما ضلال دفيني، دايما ضلال دفيني، انا وهي دفيني. وضللت ايدي حبيني وصوت كل حلو سمعيني، صوت كل حلو سمعيني، بعيونك ايدي حطيني، شمس محبتنا طلعي. دفيني، دايما ضلال دفيني، أنا وهي دفيني. ضللتي غنيتوا له أحلى كلام قلتوا له، أحلى كلام قلتوا له، والله ضلال قلتوا له. ليلي ليلة فرحتها تشعل شمعة فطولة، تشعل شمعة فطولة، يلا قوموا غنوا له. ضللتي دي حبيني وصوتك الحلو سمعيني، صوتك الحلو سمعيني، بعيونك دي حطيني، شمس محبتنا طلعي، دايما ضلال دفيني، دايما ضلال دفيني، أنا وهي دفيني. يسلموا يسلموا هالصوت ويسلموا هالأنامل، يعطيكم العافية. گهدار و تماشاوانên راديو بوير FM، êvara بخير بي، يسعد مساكم مستمعينا ومتابعينا وين ما كنتوا عم تتابعونا من إذاعة بوير FM، من برنامج Ji Bajarê Evînê، أي من مدينة الحب. أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة. طبعا عم ينبث من الساعة 7 للساعة 8 كل يوم أحد بنفس التوقيت. بنرحب فيكم أيضا ضيوفنا، وأهلا وسهلا فيكم الفنان فاسكين جراغوسيان، أهلا وسهلا فيك. أهلا أهلا أستاذ. وأيضا العازف أحمد درويش، أهلا وسهلا فيك. Serçava te hatî jî. Guhdarên delal, em bi xêr hatina we dikin, ji xwe xeleka me jî nuh dest pê dibe. جديد بلشت حلقتنا، رح طبعا رح نكون على مدار ساعة مع بعض، وإن شاء الله نتمنى تكونوا تقضوا أوقات طيبة مع بعض. نحن وياكم رح نسمع طبعا مجموعة من الأغاني من الفنان فاسكين، طبعا بيغني بأكثر من لغة، هو من المكون الأرمني، بيغني بالعربي، بيغني بالكردي. بنوعدكم إن شاء الله. للاتصال 429 101 هو الرقم الأرضي، أيضا الواتساب والفايبر 093 82 80 81 4. عبر رسالة، عبر البث المباشر، عبر comment فيكم تبعتوا إهداءاتكم أو طلباتكم. بوير عربي تحت خدمتكم، وللي حابب يشارك رابط برنامجها على صفحاتهم الشخصية طبعا هاي نكون مسرورين. مرة تانية أهلا وسهلا فيكم. أهلين أستاذ. أهلا وسهلا، نورت الاستديو الفنان فاسكين جيراغوسيان من مدينة القامشلي. حابب هيك تعرف الجمهور عن حالك. فاسكين جيراغوسيان ابن مدينة القامشلي، إيمت بلشت بنغلي، وتفضل. أستاذ والله أنا من 15 سنة عم بغني تقريبا، بس ما كنت يعني هيك أريد أشهر حالي مثل هلا يعني. صار لي شي 5 سنين عم بغني تقريبا نظامي يعني. عملنا كتير حفلات، عملنا كتير مهرجانات، تمام، بالقامشلي طبعا. أيوة. واشتغلنا أنا ومع فرقة هارموني، يعني فرقة هارموني أنا عضو فيها يعني، تمام. تمام. مع فرقة هارموني اشتغلنا شغل حلو. وطبعا من 15 سنة كان عملت عراس كمان، كم عرس هيك تبع قرايبيننا طبعا. حلو. كان معي وقتها العازف المايسترو كريست ميكايليان، معروف هو. سلامنا له، سلام خاص له. تمام. حلو كتير. وهلا شيء جديد مع فرقة هارموني عم نشتغل يعني. group يعني بتشتغلوا. group، ايوه. في عنا عازفين جيتارات، في عنا اورجات، في عنا كل شيء يعني، كمانات. حلو كتير. وبزق ما بزق، كل شيء فيه يعني آلات موسيقية. تمام. وعملنا قبل فترة يعني مهرجان ربيع الخامس كان، عملناه بدريم لاند كمان. حلو كتير. وشاركنا كتير مشاركات يعني، مني عم يطلبنا ما عم نقصر معه. الله يعطيك العافية، موفقين إن شاء الله. تفضل. كم رسالة رح نقراها أيضا لحتى كمان جمهورنا اللي عم يبعث الرسائل، في كتير رسائل انبعثت. ديا أرزي êvara te بخير، بيسعد مساكي يسرى وبسمة أمل مزجين فريال. مرة تانية بنرحب فيكم سوزدار عبد المناف، هيبات أبو خالد، مزجين لكل مين عم يتابعنا جديد وانضم لنا، أهلا وسهلا فيكم. فيكم تراسلونا عبر الرقم الأرضي إذا عندكم طلبات 429 101، أو عبر الرقم الواتساب 093 82 80 81 4 عبر رسالة، وعبر البث المباشر أيضا فيكم تبعتوا طلباتكم أو إهداءاتكم. للي جديد انضم لنا جوان هادي، الفنان جوان هادي، أهلا وسهلا، إيفارات بخير به. وهدى العلي، يسعد مساكم من قلب هولندا، خاصة إلى الصديق عماد خلف، أهلا وسهلا. أمي شافيركا خوا بستراني تبدو تخوازن بقدينن. من شوي سمعنا شيء للمرحوم جان كارات. طبعا معروف هو الفنان جان كارات ابن مدينة القامشلي يلي أسس كتير أغاني. شو ناويين تسمعونا هلأ؟ تفضل. في عنا كردي هلا تنسمعكم الموال، يلا مثل ما وعدناكم. ايه تمام. في عنا كردي وارمني وعربي ومردلي، يعني هيك حلو كثير. تفضل. خستلين تفخرا كروي پریشان و دسوی و مهاجرو تب حسرت عيلينا كبروي. آخ دواي قدي بلبلوي وبايلي خستلين تفخرا كرو پریشان و دسوی و مهاجرو تب حسرت اهلینا كبروي. بلبل ربنگونه نالیلینه دخما شالو لیش خر خوش دخوینه گو درد بلبل نقفس زلینه مقصد وی ولات خوب بینه. آخ دواي قدي بلبلوي وبايلي خستلين تفخرا كرو پریشان و دسوی و مهاجرو تب حسرت اهلینا كبرو. أزرانا زم كنجي بيت خودلو خاني بويا زندان تيد أزرانا زم أزرانا زم كنجي بيت خودلو شاب ويني هودلو أزرانا زم كنجي بيت خودلو خاني بويا زندان تيد أزرانا زم أزرانا زم كنجي بيت خودلو. هجرا نازم كنجي ميت خودلو خاني بويا زندان تيد هجرا نازم هجرا نازم كنجي بيت هودلو. ساری جان پندورانا سربوراخ چیگ جیلانا بگی گاسلین جاهلین و جیلانین دیرانا ساری جان پندورانا سربوراخ چیگ جیلانا بگی گاسلین جاهلین و جیلانین دیرانا جیلان آخ چیک باختا بورس کوی گیدایه سمیس خلکس کلخیتی سارele شدو گباختنم کس جیلان آخ چیک باختا بورس کوی گیدایه سمیس خلکس کلخیتی سارele شدو گباختنم کس جیلان بالا های بالا هم جیلانس هم لالا کدور یارایه سمیس im سرک زالالا جیلان بالا های بالا هم جیلانس هم لالا کدور یارایه سمیس im سرک زالالا. ساریر سیرانانک و دنگ خمه کفانک آره جاهل جار جار برنک ساسناک و چارین بارنک ساریر سیرانانک و دنگ خمه کفانک آهل جاهل جار جار برنک ساسناک و چارین بارنک هیدو اکتر حکون مادا یک اکمک حیوانانک زورنا دهول آرنک گرتان جیلان یاریز پاختنک هیدو اکتر حکون مادا یک اکمک حیوانانک زورنا دهول آرنک گرتان جیلان یاریز پاختنک جیلان بالا های بالا هم جیلانس هم لالا کدور یارایه سمیس im سرک زالالا جیلان بالا های بالا هم جیلانس هم لالا کدور یارایه سمیس im سرک زالالا. جیلان بالا های بالا هم جیلانس هم لالا کدور یارایه سمیس im سرک زالالا جیلان بالا های بالا هم جیلانس هم لالا کدور یارایه سمیس im سرک زالالا جیلان بالا های بالا هم جیلانس هم لالا کدور یارایه سمیس im سرک زالالا. هماین هماین اشخاری زانو تمر گوچاری نورمیانان کوزوسی پرنگ بارن کوچاری هماین هماین اشخاری دونه گانچوم کوچاری نمر بارن آرناگان یک بارن کوچاری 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 یک بارن کوچاری نمر بارن هایری یک بارن کوچاری وای کوچاری. كوتشاري. ها ها ها. Լսեք հայեր աշխարհի, տունն կանչում Քոչարի, որ միանանք ու բռնենք վարենք Քոչարի։ Լսեք հայեր աշխարհի, տունն կանչում Քոչարի, որ միանանք ու բռնենք վարենք Քոչարի։ Վայ Քոչարի, Քոչարի, եկեք վարենք Քոչարի, որ միանանք ու բռնենք վարենք Քոչարի։ Քոչարի, Քոչարի, եկեք վարենք Քոչարի, նա մեր վարն է հայերի, եկեք վարենք Քոչարի։ Քոչարի, Քոչարի, եկեք վարենք Քոչարի, նա մեր վարն է առնական, եկեք վարենք Քոչարի։ Քոչարի, Քոչարի, եկեք վարենք Քոչարի, նա մեր վարն է հայերի, եկեք վարենք Քոչարի։ Քոչարի, Քոչարի, եկեք վարենք Քոչարի, որ միանանք ու բռնենք վարենք Քոչարի։ Մարալուկ բարձր սարին, ձգիտել է գադարին, սիրտս լքու գեղարին, վայ, թռնի մասնի մի միարին, մարալուկ բարձր սարին, ձգիտել է գադարին, սիրտս լքու գեղարին, վայ, թռնի մասնի մի միարին, կարմիր կանաչ հագել է, կարմիր կապույտ հագել է, իմ սրտիկը թողել է, ինչու ինձ մե փախել է, իմ խորոդիկ վարդերը, խորոդիկ, մորոդիկ, խորոդիկ, մորոդիկ, իմ յարն է, մեկ հատիկ է դու արև, խորոդիկ, մորոդիկ, խորոդիկ, մորոդիկ, իմ յարն է, մեկ հատիկ է դու արև։ Հա, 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 հա։ Ինչու, ինչու լքուկ է, իր երեսը լքուկ է, իր սրտիկը լքուկ է, իր բեխերը թքուկ է, խաճոն ինչու լքուկ է, իր երեսը լքուկ է, իր սրտիկը լքուկ է, իր բեխերը թքուկ է, կարմիր կանաչ հագել է, կարմիր կապույտ հագել է, իմ սրտիկը թողել է, ինչու ինձ մե փախել է, իմ խորոդիկ վարդերը, խորոդիկ, մորոդիկ, խորոդիկ, մորոդիկ, իմ յարն է, մեկ հատիկ է դու արև, խորոդիկ, մորոդիկ, խորոդիկ, մորոդիկ, իմ յարն է, մեկ հատիկ է դու արև, խորոդիկ, մորոդիկ, խորոդիկ, մորոդիկ, իմ յարն է, մեկ հատիկ է դու արև, խորոդիկ, մորոդիկ, խորոդիկ, մորոդիկ, իմ յարն է, մեկ հատիկ է դու արև։ يعطيك العافية دستي وصعبة، يسلموا هالصوت ويسلموا هالأنامل. أنا اللي فهمته من الغنيتين اثنيناتهم انه في دهول وزرنا. ايه في. وكوتشاري. إيه، صح. يسلموا هالصوت. طبعا رح نقرا كم رساله من الاخ عدنان ميرزا. سلاو ريج بوي تجي وإيفاراتا بخير بفريال بسمة قهرمان جوان هادي دوباره سلاف جتره وسلافي خوش تجي رشيدة احمد درويش، ام ياسمين، ليلى، هروها Tev de jî silavê xwe dişînin û kêfxweş bûn dema ku stran dihatin. Ekîd. طبعا wek me soz dayî we hunermend Vaskên bi erebî jî wê ji wer bisirê, rengê merdelî wê bisirê, ji xwe bi ermenî jî wê bêje û bi kurdî jî stran gotin. Şeva me wê tev bi vî rengî derbas bi. رح نقضي هيك ليلة كلها تكون من موزايك الجزيرة بكل مكوناتها، بكل أغانيها، بألوانها رح يغني لنا إياها الأستاذ فاسكين. كارا بافي دلو، مساء الخير ماموستا عماد، أهلا وسهلا، عبارة تجي بخير وبسمة وبنفشي قهرمان جيهان هروها هيفي محمد الفرجي دوباره jî silav dibêje heger derfet hebe înşallah li gorî îmkanê jî em daxwaziyê we jî bi cî tînin. Ronak êvara te bi xêr be. Mizgîn Saadî, Ednan Mîrza jî, Hemze Şweyêxe, تحياتي لكم ولضيفكم الأستاذ عماد خلف. Gelekî spas. بنتشكرك كثير الفنان حمزة شويخ من عامودة. سلامنا لك أيضا وليد بروكي، أتمنى لكم سهرة ممتعة. شكرا كثير لك. الفنان حميد جميل êvara te bi xêr be. Ednan Mîrza heger tu bixwaze biaxive derfet heye niha tu karibe bi me re biaxive. آسيا عمر êvara te bi xêr be، يسعد مساكم أو مساء الخير من أرض لبنان. سلامنا لكم لحد ما أنتم موجودين. مزگین و روجگان jî êvara we bi xêr be وأهلا وسهلا فيكم جميعا. اللي جديد انضم لنا، أنتم عم تسمعوا برنامج Ji Bajarê Evînê. طبعا هالبرنامج هذا برنامج أسبوعي بنستضيف فيه فنانين وبنسمع منهم أغاني. للي حابب ينضم لنا 429 101 الرقم الأرضي، أيضا 093 82 80 81 4. طبعا معنا اتصال عبر الواتساب من الأخ عدنان ميرزا. Bavê Ela, êvara te bi xêr be, kerem ke. Êvar baş ji we teva re, ez mêvandar im li ba malbata Kurdê me Efrînê, ew jî silav û hurmetê xwe ji we re pêşkêş dikin. Silav û Bi rêz bo rastî wan jî. Faskîn Kêrekos, Faskîn, hunermend Faskîn Kêrekos, bi rastî vê êvarê êvarek xweş, dengî ez bawerim diçê heta Ermenistanê jî. Allah Allah. Wextê ku min bihîst yan jî min dît dîmen ku hunermendekî me bêguman Bûyer FM ne ji boyî hunermendê Kurd bi taybet e, ji boyî hunermend Siryanî, Ermenî, miletê me Merdelî, Belê. Bûyer FM tê wê watê yan jî tê ku ew pêşkêşkirina ku pêşkêş dike, bi rastî kêfa mero ji Bûyer F mero dixwaze lê guhdarî bike bi Sax rastî. be gelekî. Silavê min ji hunermend Faskîn re me, ji mamoste Ehmed Derwîş e, hevalekî min î zaroktî, em dibistanê jî hev re bûn. Allah. Û kêfa mamoste Xalis jî gelekî Xalis Musewir jê re dihat. Belê, belê. Em gelekî spasiya te dikin mamoste Îmad, tu jê rêz û îhtiramî. Sax be, gelekî Karmendê spas. Bûyer. Gelekî spas. Bi rastî vê hunermendê nemir hêja Aramê Dikiran anî şevêka me bi dengê Faskînê hêja. Em gelekî spasiya wî nadikin, Saeta te hem bi xweş be. Kurdî stra wê hem bi Erebî, Merdelî, bi Ermenî. Em dixwazin stranekê Ermenî jî pêşkêşî me jî bike û pêşkêşî miletê me yî welatparêz Ermenistanê. Înşallah. Em ê gelekî spasiya Bûyer F bikin. Înşallah. Em gelekî spasiya hunermendê hêja jî dikin. Gelekî Şevêrka we xweş, em we guhdar in. Wey ser sera û ser çava. Gelekî spas ji bo te jî. Kekê Ednan Mîrza, bavê Ela ji Ewropayê bi me re diaxivî û ji xwe şevêrka mêvandariyê, kesên ku tu mêvandarî li cem wan jî, silavê me jî ji wan hene, malbata Efrînî. Ji xwe em soz didin ku hunermend Vaskên jî strana çi cem wî hebe wê diyarî we bike. Bi hemû zimanên ku karibe bisirê jî wê ji we re bisirê. Ji xwe Ednan Mîrza jî hevalê te jî derket yê rojên xwe. Guhdarên delal, ji xwe الأستاذ بشار بشير عم يتابعنا بصمت، يسعد مساك. بدنا نهز الورد مشان نشم ريحته، بدنا منك رسالة إذا عم تتابعنا. Li vir Mizgîn Saadî êvara te jî bi xêr be, Asya û Mihemed Xelef jî êvara te bi xêr be, kurmamê min î delalî. Ji vir hetanî bi Ewropayê çi kesên li hundirê welat, li dervî welat, em silava ji we re rê dikin. رح نسمع غنية تانية طبعا، ما حابين نحكي كتير يعني، استاذ فاسكين، يعني مثل ما بيقولوا، ورا الشاشة عم يبين مدى مشاركتكم للمهرجانات. طبعا هلا على خلف الشاشة عم يبين عنا، سلامنا للأخ هاروت أيضا، هو تمام. أيضا من فرقة هارموني للأستاذ تومي كمان. أكيد للأستاذ تومي. كانت هاي مشاركتكم بذكرى للفنان أرام ديكران. وذكرى تأسيس السنة حلو، الثانية السنة لاتحاد الثانية. فنانين الجزيرة. كان حلو كتير، يعني كانت مشاركتكم طبعا مثل ما قلت انه شاركتوا بكتير مهرجانات. سمعونا غنية تانية، رح نعذبكم لانه اليوم هي لا، بالعكس. حلقتنا كلها ساعة وحابين هيك نقضيها كلها تمام. بسمع الاغاني ان شاء الله، وتكون تنال اعجاب الجماهير والمستمعين. رح نقرا كم رسالة عبين ما هاجار تيلو، إيفارة بخير بي، يسعد مساك ابو خالد، يسعد مساك ايضا عدنان ميرزا وبرياجي ديساي سلاف وريج بوي وجي كسين لما جهدار دكنجي لفر بافي خالد. يسعد مساك أخي عماد، تحية لضيوفك الكرام. بدنا غنية على الغربة. سلامي لكم من ألمانيا إلى قامش لبلد السلام والمحبة، بالتوفيق والنجاح إن شاء الله. وديما كيجي سيد المسيح جي قال لك سباج درجي. أما تشتكي ماموستا فاسكين ببهيزن كابتش مرحزر كري تفضل. چش مرة ليخا أزي بسترا ولو يا أم جوابك أستاذ أحمد جي جامير كي سر خرية يعني. أري والله. دللتي خصابتي، دللتي خصابتي، عمري وروحي ودنيتي، أنسى الدنيا كلها إلا مدللتي، أنسى الدنيا كلها إلا مدللتي. كمان دلل دللني، مر وجع لا تحملني، كمان دلل دللني، مر وجع لا تحملني، قضي معك يوم بفرح باقي الأيام، قاعد تسممني باقي الأيام، قاعد تسممني. دلالتي خصابتي، دلالتي خصابتي، عمري وروحي ودنيتي، أنسى الدنيا كلها إلا مدللتي، أنسى الدنيا كلها إلا مدللتي. أنت الوفا تتعلمني، أزعل مجبور تتحملني، أقضي معك يوم بفرح باقي الأيام، قاعد تسممني باقي الأيام، قاعد تسممني. مدللتي خصابتي، مدللتي خصابتي، عمري وروحي ودنيتي، أنسى الدنيا كلها إلا مدللتي، أنسى الدنيا كلها إلا مدللتي. المقسي والمقسية راحوا يحوشون بيبون، المقسي والمقسية راحوا يحوشون بيبون، قعدوا ما لاقي بعضن كما ليلى ومجنون. الله نينا وجيراني، الله الله بين عينيك ما شاء الله، جيراني الله الله بين عينيك ما شاء الله، وعلى راسك علامة بوسة لخاطر الله. الله نينا. كجماطر جماطر كجماطر نعم، كجماطر جماطر كجماطر نعم، كجماطر عالبنات زينا صبيعان. الله نينا وجيراني، الله الله بين عينيك ما شاء الله، وجيراني الله الله بين عينيك ما شاء الله، وعلى خدودك علامة بوسة لخاطر الله. الله نينا. دنيا شتي ومطر ينزل وانا انطر تراكي، ومحبتك تغلي بقلبي وانتي الدوا لفؤادي. دنيا شتي ومطر ينزل وانا انطر تراكي، ومحبتك تغلي بقلبي ويا الدفا لفؤادي. انطر ضلالي في الغربة يرجع ضلالي الغالي، تنطر ضلالي في الغربة يرجع ضلالي الغالي. ها ها. شلون تقسى تروح وتنسى الله لك كل عطاني، صليت لرب السما تيرجعك لحضاني. شلون تقسى تروح وتنسى الله لك كل عطاني، صليت لرب السما تيرجعك لحضاني. تغيب علي مالي صبر لي ما تنطر لحالي، تغيب علي مالي صبر لي ما تنطر لحالي. دنيا شتي ومطر ينزل وانا انطر تراكي، ومحبتك تغلي في قلبي ويا الدفا لفؤادي. تنطر ضلالي في الغربة يرجع ضلالي الغالي، تنطر ضلالي في الغربة يرجع ضلالي الغالي. إن شاء الله يرجع ضلالك الغالي. هاي غنية نحسبها على الغربة لأنه اجت طلب على الغنية على الغربة. يسلموا هالصوت، يسلموا هالإيدين، الفنان فاسكين والأستاذ أحمد أيضا. بنتشكركم كثير، دسي وصاغبة ونهرهبن. هزينا الورد وشمينا ريحته. الفنان الاستاذ بشار بعث لنا رسالة. بعث لنا رسالة، وطبعا هي مرقت ورح ضلت ببالي انه عم يسلم سلام خاص لك وللاستاذ احمد ايضا. ومعروف انه الفنان فاسكين بيغني باكثر من لغة، وهو طالب منك انه تغني شيء للفنان بول ان شاء الله، يعني طلب هذا كان. رح نقرا كم رسالة. طبعا الوقت شلون مضى، ومثل ما يقولوا انه الوقت داهمنا، مضت ساعة ونحن منا حاسين بحالنا. رح اقرا كم رسالة وبعدين نسمع منكم غنية ثانية. ابو خالد يسعد مساك، عدنان ميرزا هربجي، روناك مساء الخير، آسيا إذا في مجال إن شاء الله رح نلبي طلبك. إيمان الزعيم مساء الخير، برفين حسو يسعد مساكي، سركفتن جبوجي، عدنان ميرزا، بسمة أمل، مزكين سعدي جي، أروها قهرمان الفرجي، أرينو تكاربي، أيوة ليفر، آدم حسين، دبيجة أيمن الزعيم منورين، عماد وعازف أحمد درويش، روجگان روج دبيجة ئەگەر هونەرمەند ڕۆژێکی لە درریملاند بڕاستیش خوا بەری وێژی لە درریملاندی هاتیە پێشکەشکردن و خوای دیمەنی ویژی هەبوون. باش li vir jî em ê nameyan bi dawî bikin piştre Mizgîn Sedî qehreman bi rastî ji xwe me got jî hunermend Vaskên berî vê carê jî pêncşemekê bûbû mêvanê دريملاندي. فاسكين فنان شامل يغني بالأرمني والكردي وكل ألوان منطقتنا. تحية للفنان فاسكين المبدع وللأستاذ أحمد والأستاذ عماد ولطاقم إذاعة بوير، ولو أمكن شيء من التراث الأرمني. بشار بشير تحياتنا لك أخونا وزميلنا ايمن الزعيم. عم يسالوا طبعا انه الفنان فاسكين هو ابن مدينة القامشلي، ولد فيها وربي فيها ولساته هو هون. شخوزي نامەیە بداوی بکەم کەسێن ku tevlî me bûn Aram Dîkran ji xwe stranê Aram Dîkran jî gotin. Ehmed Mihemed û Eymen Zeîm ando nizam paşnavî Elî ye. Me nameyê xwe bi dawî bikin, xeleka me jî hêdî hêdî ber bi dawî ve diçe. Guhdarên delal, bernameya ji bajarê Evînê bernameyeke heftane ye, her roja yekşemê, roja lehdê tê pêşkêşkirin. Em ji xwe bihêvîn ku xeleka me jî bi dilê we bi dûbarekirina wê ne. Ez bawerim roja înê demjimêr çend e? Demjimêr 8:30. Baş e. Em ê ji we re wê jî diyar bikin de dûbarekirina wê roja înê êvarî tê dûbarekirin. Ji xwe hinekî hatiye guhertin dema wêna berê me yek kurbekê nîv rojê di roja înê de ew hat guhertin. Guhdarên delal em ê spasiya hunermendê xwe bikin û em ê ji xwe xeleka xwe jî bi dawî bikin digel stranekê jî. Hinekî hîn jî di şêwira xwe dikin ka bê çi stranê bibêjin. Em xatirê xwe ji we dixwazin. Spasiya kadrê li ser kontrolê weşana zindî dikin Solîn Ehmed, Arîno Palo, hemû endamên bûyer em spasiya we jî dikin kermendê me ku merke dikirin. Ez berê xwe didim mamoste Vaskên الملفونو Vaskên بنتشكرك كثير على تلبية الدعوة، وأيضا 8:15 بتوقيت قامشلو الإعادة على الموجة 103.5. طبعا مع live راح يكون الحلقة كلها راح تكون بس إعادة يعني. انطرونا ب 8:15 بتوقيت قامشلو يوم الجمعة راح تكون الحلقة هاي نفسها إعادة. بنتشكرك كثير مرة ثانية الأستاذ فاسكين، نورت الاستديو. بنتشكر ايضا العازف عازف المايسترو احمد درويش، على كان هو كمان ايضا المشارك بالحلقه. دستي وصاغبه، وكلمه اخيرة وغنيه اخيرة من عندكم، تفضل. أحب أتشكر كل موجودين هون، كل اللي عم يشتغلوا بقناة بوير، وطبعا أحب أتشكر فرقة هارموني كمان، وللمايسترو كمان أستاذ كريست ميكايليان. تمام، هو بحلب اللبس عم يحضرني أكيد. أكيد تمام. إن شاء الله. وما في شيء تاني. شكرا كثير. بنسمع منكم غنية للاستاذ احمد، للاستاذ احمد درويش كمان. اكيد اكيد استاذ احمد درويش انت بالقلب يعني دائما. اكيد نحن كمان بنتشكركم وبنسمع منكم غنية وبنختم بها حلقتنا. تفضل. في وسط القامشلية، اخ يامو عمودة ودربسية، اخ يامو ريتولي صبية، اخ يامو صبية جزراوية، اخ يامو في وسط القامشلية، اخ يامو عمودة ودربسية، اخ يامو ريتولي صبية، اخ يامو صبية جزراوية، اخ يامو. قامت شقريحاني اخ يامو، قامت شقريحاني اخ يامو، ضحكويتا ضوية، اخ يامو ضحكويتا ضوية، اخ يامو ومن حبة كلايا، اخ يامو ومن حبة كلايا، اخ يامو ايمت تسري لي، اخ يامو ايمت تسري فيا، اخ يامو في وسط القامشلية، اخ يامو عمودة ودربسية، اخ يامو ريتولي صبية، اخ يامو صبية مردلية، اخ يامو. طلي عين الغزالي اخ يامو، طلي عين الغزالي اخ يامو، كيد عيون مكحالي، اخ يامو كيد عيون مكحالي، اخ يامو في وسط القامشلية، اخ يامو عمودة ودربسية، اخ يامو ريتولي صبية، اخ يامو صبية جزراوية، اخ يامو. قومي اطلبي يا اخ يامو، هما قومي اطلبي يا اخ يامو، احلى كنة.